بيزي. دوس على القطة طلع صوت زي ديزي. سوري وينجز ما بقتش معزتي. دوس على القطه طلع صوت زي ديزي، وبيعمل صوته هو باوتوتيون زي ديزي. ومعرفش ده يعتبر نكش ولا يعتبر شاوت اوت منه لديزي، سواء كان يعني هو بار مضحك الصراحه. وبعدها بيقول سوري وينجز ما بقاش معزتي، طبعا يقصد ويجز لان ابي دايما بيقول على ويجز وينجز، وفي نفس الوقت معزتي لقب ويجز في السين ما بين اعدائه بالذات يعني. ده اللي حصل في اخر اي بي لابي يوسف، تحديدا في تراك يقدم باردا ابي ونكش ديزي. وزي ما قلت في الفيديو البار ده ما يعتبرش نكش ولا يعتبر برضه شاوت اوت، فاهم؟ هو مش مفهوم هو عايز ايه، بس هو اقرب للنكش الصراحه. والبار اللي بعده على طول هو نكش ويجز اساسا، فابيو كان قاعد بيخبط في كله، وهو ده السبب اللي خلى باتيستوتا يدس ابي يوسف. باتي شاف ان البار ده نكش من ابي يوسف على ديزي اللي هو ملوش في الدسات ولا عمره نكش حد تقريبا في حياته، وبحكم ان هو صاحبه فقرر ان هو يرد على النكش بدس كامل على ابي يوسف، رغم ان اصلا باتي كان ابيو نكشه في وقت من الاوقات فباش اعتمد، ومتهيألي كان في سلسله نكش من قبل كده بين باتي وبين ابيو، فلو باتي كان عايز يدس ما كان دس وقتها يعني. مش فاهم الصراحه. بس من سنه بالظبط كان حصل برضو حوار ما بين ويجز ودافنشي. دافنشي كان نزل ستوريات على ويجز، وهنا باتي اتدخل ورد الويجز لان ويجز ما بينزلش ديسات، فقرر باتي ان هو برضو ينزل ديس على دافنشي وكان على شخص اسمه حليم. حللت الحوارات دي كلها في فيديو كان من سنه بالظبط، وقلت في الفيديو ده ان مش شرط يكون في سبب عشان حد يدس حد تاني. انا ممكن اصحى الصبح مش عاجبني شكلك، بس مش هقولك بقى ايه ما بحبش رابك، ما بيعجبنيش التراكات بتاعتك، انا من مدرسه وانت من مدرسه، تفكيري مختلف عن تفكيرك، ارائي مختلف عن ارائك. لا لا لا، ممكن نكون متفقين في كل ده عادي، بس انا مش عاجبني شكلك. انا قررت الصبح كده، خدت قرار ان انا هدسك. ده طبيعي جدا في الراب، طبيعي جدا في ثقافه الدسات، فده كمبدا انا بقوله من زمان في كل الفيديوهات. بس بحس ان باتي بقى عايش في دور صاحبك الجدع، فاهم انت؟ اللي هو اي حد بينكش صحابه فاهم بيجي يحل هو، فاهم؟ تحس ان هو واقف على الناصيه حرفيا. ايه يا ابن والدي في حوار معاك ومالك بيا صاحبي؟ فمش مهم بالنسبه لي اصلا ايه سبب الدس، المهم بالنسبه لي الدس نفسه. عايز اسمع بانشلاينات، عايز اسمع دس تقيل، ده اللي يهمني وده اللي انا هتكلم عنه وده اللي انا هقول حلو او وحش. مش هقول كان غلط اصلا ان هو دس ابي يوسف، لا عادي. ابيو نفسه معترف بالمبدا ده، مبدا ان انت لو صحيت الصبح ومش عاجبك حد دسه بدون اي سبب. مش اقولك لان هو دس مش عارف مين ونكش مش عارف مين بدون سبب، لا، بس لان هو نفسه بيدس كتير جدا من ناس مفيش بينه وبينها اي حاجه حرفيا، وبيصحوا الصبح يقرروا يدسوه وهو ما بيعترضش. زي مين؟ زي خيري زمان دس ابي يوسف وابيو شير التراك عادي، فاهم انت؟ اللي هو دس نازل عليك بتعمل له شير، فاهم؟ من كتر ما هو عاجبك، فهو تمام مع الحته دي، متصالح معاها يعني. بس هو لو ما ردش على الدس ده فهو حقه جدا، انا مش شايف اي لوم على ابي يوسف ان هو ما يردش على الدس حتى لو كان اقوى دس في التاريخ، فاهم؟ طالما مفيش مشكله او مفيش سبب حقيقي للدس انت مش مضطر انك ترد. هل فعلا في سبب حقيقي للدس؟ هل فعلا ابيو نكش ديزي ده سبب يخلي باتيستوتا ينزل دس؟ لا طبعا اطلاقا. بس زي ما قلت حتى لو مفيش سبب انا ما عنديش مشكله. فما علينا، انزل اعمل سبسكرايب على زر الجرس على الانستجرام ويلا بقى نبدا. مبدئيا اسم الدس الرقص على القبور من اكتر الحاجات الذكيه في الدس ده. ليه بقى؟ ابي يوسف كان عنده بيف مع دراجون هيل، واحد من اشهر بيفات ابي يوسف. دراجون هيل من اسكندريه، باتيستوتا من اسكندريه، وباتيستوتا صاحب دراجون هيل وكان بروديوسر الدسات بتاعته على ابي يوسف، واصلا باتيستوتا كان ظهر في كليب العلبه الذهبيه اللي هو كان دس على ابي يوسف، فهو اعتبر جزء من البيف بشكل او باخر. فابي بعد ما نزل العلبه الذهبيه قال ان هو هينزل دس على العيد، اقصد دس في العيد على العيد دي يعني هو هيدس العيد لان العلبه الذهبيه كان نازل قبل رمضان، فاهم؟ فهو قال لك بقى على العيد هنزل دس الرقص على القبور. وجي العيد الصغير وخلص، وجي العيد الكبير وعدت سنه واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وابي ما نزلش حاجه، واكتشفنا ان دي كانت كدبه. الفكره ان ناس كتير قالت انها سمعت فعلا الرقص على القبور، ناس قريبين من ابي وقالوا ان هم فعلا ابي كان عامل دس اسمه الرقص على القبور وفعلا سمعوه كان جامد فعلا، فاهم؟ فبعيدا عن هل ده صح ولا غلط مش قصتي، ممكن ابقى اتكلم عن الحوار ده في بيف يوسف ودراجون هيل. لو فيديو تحس ان هو برضه الرقص على القبور، فاهم؟ الناس كلها مستنيه الفيديو بس انا ما بداتش فيه، حتى في حاجز نفسي كده بين الفيديو ده. المهم ان باتيستوتا بينزل هو دس الرقص على القبور. من البلعوم ببدعهم بقدف بايديا عشان بلطش للموت. طيب مبدئيا انا هتكلم عن الليركس بس، هريح دماغي الصراحه من ان انا اتكلم عن حاجات بتبقى اذواق اكتر زي اداء باتيستوتا مثلا في التراك، هل هو قوي ولا لا؟ بره عني الصراحه، او هو مش بره عني بس يعني انا مش حابب اتكلم في الموضوع ده، فخلينا نركز اكتر على الليركس. الفيديو ده كله هيبقى عن الليركس وبس. فلو بصينا على اول بار فالدخله كانت جامده، من البلعوم ببدا اعوم، بعدها بقدف بايديا عشان بلطش للموج. التشبيه حلو، حته ان هو بيقدف فبيشبه التقديف ده بان هو بيلطش للموج، جامد. زي الدوبرمان رفيع بس اطير وراك للموت.
بس التشبيه اللي في رابع بار بقى هو اللي انا مش شايفه كويس في ديس. مش حلو انك تشبه نفسك بكلب خصوصا لو في ديس، فاهم؟ الشوق بجد زميلي نفسي اشوفه، بات الشوجان ساموراي بدل السيف سيوف. الشوجان هي كلمه يابانيه لاعلى قائد عسكري في الجيش الياباني طبعا زمان يعني مش دلوقتي، وبيعمل بعدها وورد بلاي رايقه قوي بيقول لك ايه ساموراي بدل السيف سيوف. فالورد بلاي في كلمه سيوف ان هو بيتكلم عن الساموراي، والساموراي بيبقى شايل سيف، مش شايل سيف واحد لا هو شايل سيوف، وغالبا يقصد برضو السيوف اللي هي المنطقه اللي هو عامل من عظم اعدائي دروع بسد بيها الروم، موقف الطريق عامل كمين في السلك روم، عامل عظم اعدائي دروع بصد بيها الروم. تمام. موقف الطريق عامل كمين في السلك رود. السلك رود اللي هو طريق الحرير اللي هو كان بيربط ما بين اسيا واوروبا وشمال افريقيا، فاهم؟ شبكه طرق كبيره كده بيحصل فيها تجاره، فهو بقى ايه عامل كمين في السلك رود ده. لغايه دلوقتي الكلام عايم يعني، حتى لو البراد دي حلوه فكلها في الهوا، فاهم؟ كلها هتمشي على اي حد، مفيش حاجه اقول لك ده بانش لاين على ابي يوسف جامد قوي اوف بتاع يعني. لو تخيلنا ان ديس نزل على حد غير ابي يوسف هيمشي عادي جدا. الطعم للالمان عشان اكلبش معاه، لان البرازيلي والالماني هروك اقلام. بص بقى هنا بيقول لك ايه رميت الطعم للالماني عشان اكلبش معاه. الالماني اللي هو مروان موسى. طبعا هنا هو بيحكي عن وقت بيف ابي يوسف مروان موسى الاول، فاهم؟ مش الثاني. فبيقول ان هو رمى طعم لمروان موسى اللي هو ديس تشرشل اللي كان نازل من باتستوتا على مروان موسى. فبيشرح هو ليه نزل ديس تشرشل. قال لك ان هو نزل ديس تشرشل عشان البرازيلي والالماني اللي هم عفروتو ومروان موسى هاروك اقلام، هارو ابي يوسف اقلام. وقتها ابي يوسف كان بيدس مروان موسى، ومروان موسى بيدس ابي يوسف، وعفروتو بيدس ابي يوسف كمان. فبيقول لك ان هو لقى ان مروان موسى وعفروتو هارين ابيو ضرب، فاهم؟ فهو حب يخف الضغط من عليه فنزل هو دس على مروان موسى عشان مروان موسى فاهم يدس هو ويسيب ابي يوسف. ومن بعديها ما حدش سمع منك حاجه اكنك ما صدقت يبقى بره عنك وترتاح. انا مش فاهم حاجه مش فاهم حاجه يعني. لو كملنا على القصه اللي هو كان بيحكيها اللي هي وقت بيف ابي يوسف ومروان موسى الاول، فيعني ايه ما حدش سمع ابي يوسف من وقتها؟ انت بتتكلم في 4 سنين نزل فيهم 1000 وحاجه تراك، وكان منهم دسات على مروان موسى في الجوله الثانيه من البيف، ومنهم دسات على الجوكر، ومنهم دسات على ويجز كان نزل له سكويرفوس، وكذا حاجه تانية على ويجز انا فاكر تعتبر ديس من كتر ما التراك كله كان على ويجز. ده غير تراكات كتير كانت مليانه نكش، فمش فاهم الصراحه هو بيتكلم على ايه بالظبط. فما علينا نكمل. الرقص على القبور كان كله مستنيه، كانت كدبه السين مع انه ما كانش في ابريل. زي ما قلت الرقص على القبور كان ديس من ابي يوسف على دراجون هيل وما نزلش، يعني كان مقرر ان هو يكون ديس من ابي يوسف على دراجون هيل وما نزلش، والناس فضلت مستنيه شهور وايام وفي الاخر مفيش حاجه نزلت. ده غير ان من قريب ابيو كان قال ان هو هينزل الرقص على القبور 2 كديس على الجوكر. ناس كتير فرحت وصدقت، بس فانز ابي يوسف القدام كانوا عارفين الحقيقه، فبقيت بيقولوا ان دي كانت كدبه رغم انها ما كانتش في ابريل. بس لما بتتزنق بتغير شخصيتك لبهيم، فجاه تطول المناخير وهوجه تشتم التنين وهوبا تشتم التنين. بيتكلم على دراجون هيل، حاسس ان كان في 1000 حاجه و1000 بار كان ممكن باتيستوتا يرمي بيه على البيف اللي ما بين دراجون وابي يوسف، غير الكلام اللي هو قاله اللي انا مش فاهمه الصراحه. لما بتتزنق بتغير شخصيتك لبهيم وفجاه تطول المناخير وهوبا تشتم التنين. حاسس ان في الكلام اللي في الاول ملوش علاقه بالكلام اللي في الاخر، فاهم؟ اللي هو ابي لما بيتزنق بيكذب وبيلد شخصيه بينوكيو وبتاع، فده تمام. ايه علاقه ده بان هو بيشتم التنين؟ فاهم؟ حاسس ان احنا بدانا ببار في حته ورحنا في حته في الاخر، فانا اتسوحت، انا اتراوغت صراحه مش فاهم حاجه. دايما مستنيكم جاهز بيسه في شنطتي، لو انا مالي بيك طب انت مالك بتزيد. هنا بيرمي على ادمان ابي يوسف. الف ب دس على ابي يوسف انك تتكلم عن ان هو مدمن، اساسيات في دس على ابي يوسف. لو انا مالي بيك طب انت مالك بديزي. بار استباقي لو انت هتقول ان ليه باتي دس ابي يوسف انت مالك بيه، طب هو ديزي كان عمل الابي يوسف عشان ابي يوسف ينكشه. بس الصراحه ما بتحسبش كده، لان لو بتحسب كده فكان الاولى ان ديزي هو اللي يرد ده مبدئيا، ولما يرد بقى بار ينكش فيه، فاهم؟ لو هتحسبها انها ايه كل فعل رد فعل مساوي له في المقدار، ده لا مساوي له في المقدار ولا اصلا مضاد له في الاتجاه، ده جاي من اتجاه ثالث، فاهم؟ عارفين انه كذاب وحرامي وممكن ما يجيش الحفله. هنا بيتكلم عن فانز ابي يوسف. بيستغرب ازاي فانز ابي يوسف بيروح حفلات لابي يوسف رغم ان حصل اكتر من مره ان ابي ما راحش الحفله، فاخيرا بيستخدم داتا رغم انها حاجه معروفه واتقالت في كذا ديس على ابي يوسف قبل كده. بس احنا حاليا وصلنا لنص الديس، والصراحه مش شايف اي بانش لاين ولا شايف حتى حاجه جديده، يعني عايز اسمع حاجه جديده. انا عارف ان ابي نزل عليه ديسات كتير فطبيعي الداتا اللي عليه بقت مستهلكه، بس في نفس الوقت ده ابي يوسف، يعني ابي يوسف ده حرفيا ماتيريال ماشي على الارض، فاهم؟ تقدر تعمل عليه 50 ديس
كل مره بكلام جديد عادي. فواحده من اكتر عيوب التراك ده ان انا مش شايف حاجه جديده زي ما قلت لك، والقديم مش بيتقال باحسن طريقه. عارف ان لسه ما ينفعش اقول الكلام ده غير لما اخلص تحليل، بس الشيء بالشيء يذكر يعني. طلعت من اللي من لاجل اقول قصتي، لقيتها دايره كتير حساب عشان يكونوا ريدي. هنا بيتكلم عن الفتره اللي هو كان مسجون فيها وخرج من السجن، ايه لا ان هي دايره احزاب. حلو نلعب تقيل اصل النوش لعبتي، ولما قلت يلا بيف فجاه كله جري. امتى باتيستوتا قال يلا بيف وكله جري؟ يعني انا ما افتكرش ان باتي نزل ديس غير الديس اللي هو تشرشل، والديس اللي بعد كده على حليم، والديس ده يعني فاهم. التلاته محدش رد عليهم، بس ايا كان هو زي ما قلت لك برضو تقريبا لغايه دلوقتي اكتر من نص التراك ينفع على اي حد. كلام زي ما قلت مش رايح على ابيو، الكلام اللي على ابيو اتكلمنا عنه فاهم، بس الباقي هو بيتكلم عن نفسه هو. ففين البنشات فاهم؟ انت كنت في السجن، خرجت من السجن لقيت دايره احزاب، قلت يلا بيف، لقيت كله جري. بقالنا بتاع 8 مرات بيتكلم عن باتيستا بس. علاقتي بابراهيم كانت عامله لك عقده في حياتك، تراكك انت وهو كان هيبقى فعلا حاجه. علاقتي بابراهيم كانت عامله لك عقده في حياتك، بار مبالغ فيه جدا الصراحه يعني. ديس ابراهيم نفسه ما كانش، ابراهيم اللي هو دراجون هيل يعني، ما كانش عقده على ابو يوسف يعني. الديس عدى وهو كان قوي جدا، وانا بحب العلبه الذهبيه، بس بعد اقل من سنه لقيت الناس نسيت. الناس عادي ابيو نزل بتاع 500,000 تراك والناس تأقلمت عادي. اصلا انا شايف ان البيك بتاع ابو يوسف او اكتر سنه ابو يوسف اتشهر فيها هي 2018. من 2018 بدات اشوف، كان وقتها ميوزيكلي مش تيك توك، بشوف ناس غريبه بره الراب سين بتعمل ليبسنج على تراكات ابو يوسف من 2018. ففين العقده اللي حصلت لابو يوسف مثلا من بيف دراجون هيل؟ هل عقده في الدسات؟ ممكن، مش عارف الصراحه. بس انا دلوقتي مختلف معاك عن ان اصلا بيف دراجون هيل او ديس دراجون هيل عمل عقده لابو يوسف، ما بالك بقى عن علاقه باتيستوتا بدراجون هيل؟ ايه العقده فيها فاهم؟ مش شرط ان البار يكون حقيقي، بس لو هتعمل بار مش حقيقي مش صادق يعني، على الاقل يبقى بوف فاهم، حاجه خرافيه، بس لا منه بانش لاين قوي ولا منه حقيقي فاهم. بس رفضت ان اعمل بيت عشان انت مش جاي معايا، لانك مخي بغزاله عفرت مش هخونه اساسا. تراكك انت وهو كان هيبقى فعلا حاجه اعتقد الصراحه، كان هيبقى تراك جامد دراجون هيل وابي يوسف في فيت. بس رفضت اعمل البيت، بيقول ان هو رفض يعمل البيت تقريبا لما ابيو ودراجون هيل اتفقوا ان هم يعملوا فيت. ابيو نفسه تقريبا اللي كان قايل ان باتي هو اللي هيعمل البيت، فهنا باتيستا بيقول ان هو رفض يعمل البيت. ليه بقى؟ لان ابيو مش جاي معاه، وغير كده عشان احتراما لعلاقه الصداقه اللي ما بين عفروتو وباتيستوتا، فهو عشان علاقته بعفروتو وعفروتو بينه وبين ابي يوسف بيف مش هيعمل بيت لدراجون هيل. بس على فكره انا متاكد 100% مش ده السبب اللي خلى الفيت يتلغي ما بين ابي يوسف ودراجون هيل، وده لان حصل بعد كده انا مش معايا اي داتا، مش معايا اي سكانات للكلام ده، بس الكلام ده انا فاكره كويس. حصل بعد كده ان دراجون هيل نزل اسك، وتقريبا الناس سالته على الفيت مع ابي يوسف، فقال ان التاخير من عند ابي يوسف اصلا، وابي فعلا رد على ستوري دراجون هيل وقال ان فعلا انا اللي متاخر او انا اللي معطل الفيت، واعتذر عن ده. فمش هي الحاجه اللي وقفت الفيت، بس في نفس الوقت برضو هي نقطه تتحسب لباتيستوتا الصراحه. بعد ما اسجل اي ديس بولع السيجاره واشغل سيجاره افتر 6. سيجاره افتر 6 ده باند مشهور طبعا، مش محتاج ان انا اعرفه، والبار ده جامد الصراحه، جامد قوي. بس في مشكله صغيره ان هو برضه مش على ابي يوسف يعني. لو قلنا البانش ده على اي حد في الكوكب تمام قشطه ماشي، فهو والله جامد، فكرته حلوه، بس مش حاجه دايركت على ابي يوسف، ممكن يتقال في تراك عادي فاهم. تمام. الفرق بيني وبينك ان الحرمه معاك ريميكس، فانت سجارتك غير سيجارتي تبقى سيجاره افتر ايدز. هو بانش لاين جامد زي ما قلت. فكره البار الاولاني حلو، وفكره البانش اللي البار الاولاني كان اصلا بيفرش ليه جامده قوي والله، بس برضه مش رايح على حاجه دايركت على ابي يوسف. بس مش مهم والله، مش مهتم. بانش لاين جامد، انا بدور على بانش لاينات، انا قاعد فاهم بتنشأ على بارات جامده. ولو انت مش فاهم، فالفكره بتاعته ان الحرمه معاك بتبقى ريميكس، يعني الريميكس انك بتجيب تراك وتعمل له ريميكس، حاجه هي اصلا موجوده وبتعيد استخدامها فاهم. فيقصد ان الحرمه معاك مستعمله يعني فاهم. فانت سجارتك غير سيجارتي. ليه؟ لان كون الحرمه مستعمله ده بيخليك يجيلك ايدز. في ما حدش شايف راس شيطانك نام ودخ من غير اعمال حدش لاقيك، روح بوس ايدين عمر عماد. هنا بقى كلام دايركت على ابي يوسف بس مش قوي فاهم. احنا كنا دلوقتي عندنا مشكله ان في كلام قوي بس مش على ابي يوسف، دلوقتي عندنا كلام على ابي يوسف بس مش قوي. وبيقول ان من غير اعمال محدش لاقاك، غالبا يقصد ان من غير مدير اعمالك محدش هيلاقيك. مش فاهم الصراحه،
روح بص ايدينا عمر عماد اللي هو ايه مدير اعمال ابي يوسف. حاسس ان في داتا هو يا اما ما عرفش يستخدمها صح يا اما انا مش فاهم يعني فين البانش في انك تقول لحد روح بص ايدين مدير اعمالك. مش فاهم. طلعت من بيتروت ليه لما دخل زياد؟ ما عندك شجره بتتساق بتخاف من اي بتنجان. اهو ده بقى بار جامد. وعلى ابي يوسف بيقولك لما دخل زياد زازا بيتروت اللي هي شركة الانتاج اللي ابيو كان فيها يعني ابيو طلع، فهو بيقول ان ابيو طلع من بيتروت عشان زياد زازا دخل بيتروت. ده كلام حقيقي فعلا، مش شرط ان ده السبب اللي خلى ابي يوسف يطلع ان هو جبان وخايف من زياد زازا، بس دي واقعة حقيقية حصلت، دي داتا حقيقية هو بيستخدمها، كلام صح حصل فعلا وداتا جديدة فاهم ما اتقالتش في اي حاجة قبل كده، لان ما اعتقدش ان اصلا من بعدها حد نزل ديس على ابي يوسف. بينكش اي رابر شايف انه ترند، ده حتى ما بيشوفش البلبل من الكرش. انا ما بحبش الكلام اللي بيتحكي، ما بحبش انك تيجي تحكي لي كلام في التراك، في حاجه اسمها صياغه، عايز صياغه للبار. يعني لما تقول لي بينكش اي رابر شايف انه ترند، انت لو بعت لي دي في رساله انا هقراها بنفس الصوت ده اللي انت قلته لي بيه فاهم، ده مش بار في تراك. في كل مره بيخاف يترفع من ويجز، وده بيثبت انه بيكره احمد علي الونش. البار ده فكرته جامده بس مكتوب غلط، مكتوب وحش، فكره اتحرقت واترمت على الارض على الفاضي. في كل مره بيخاف يترفع من ويجز، ده مش حقيقي لان ابي بيدس ويجز على طول تمام، بس الفكره يعني ان في عداوه بين ابي يوسف وويجز فتمام، وده بيثبت انه بيكره احمد علي الونش، احمد علي اللي هو ويجز ولقبه الونش، ويجز الونش. فانا والله مش حابب انتقد، انا نفسي اقول ان ده لسه قوي يمكن ابي يرد فاهم والدنيا تولع، بس يعني ايه يا اسطى؟ يعني ايه بيخاف يترفع من ويجز وده بيثبت انه بيكره ويجز؟ يعني ايه يعني يا جدعان؟ ما تتعبوا شويه في البارات، وديها للعيب الونش يبقى فيها دبل مينينج، بتتكلم على الونش اللي هو ويجز وفي نفس الوقت ايه الونش اللي هو اللعيب. لا حول ولا قوه الا بالله. انا حاولت والله، حاولت على قد ما اقدر ان انا ما انتقدش كتير في بس في حاجات ما ينفعش اعديها والله. هو عايز يعمل وورد بلاي في كلمه يترفع، مع ان الاسهل ان نعملها في كلمه الونش فاهم. يعني هو جاب لك يترفع من ويجز اللي هي المعنى الديرتي وفي نفس الوقت يترفع عشان ونش فاهم، بس البار زي ما قلت مكتوب غلط يعني متصاغ غلط. قبل الشرطه والجمهور وزير، بس انا لواء في الوزاره وتحتي كل السين. راب لشرطه والجمهور وزير، اللي هو اكيد وزير الداخليه لانه بيتكلم عن الشرطه، بس انا لواء في الوزاره وتحتي كل السين. يعني عايز يقول ان هو الرتبه اللي تحت الجمهور على طول، يعني الجمهور الوزير وهو اللي تحت الجمهور فاهم، عشان بعد كده كل السين مفيش حد بيتساوى معاه حتى في رتبه اللواء دي. فماشي نكمل. اللي نخبر بيه واللي سند البرقي واللي عاجبه اهلا بيه والزعلان انا بديه. وبس يعني الدس خلص على 4 بارات تقريبا، برضو نفس فكرة ان هو كلام انت ممكن تقوله في اي تراك او في اي ديس على اي حد غير ابيو، فمش دايركت على ابي يوسف. تقريبا نص الدس كده، والنص التاني اللي هو على ابي يوسف ما بين بارات مش حلوة وما بين بارات مش حقيقية فاهم. فاجمالا لا الصراحة الدس مش اقوى حاجة، مش بالسوء اللي انا توقعته الصراحة او اللي انا شفت الناس بتقوله، انا سمعت الدس متأخر، سمعته الساعة 3 الفجر وانا نازل الساعة 7 فاهم. ففي الفترة دي انا قاعد بشوف حاجات يعني فاهم، كنت بره فقاعد بسكرول وشايف اراء الناس فاهم، فحاسس الصراحه لا يا جدعان مش للدرجه دي، مش وحش للدرجه، بس في نفس الوقت هو الصراحه مش قوي، ما اقدرش اقول ان هو ديس جامد يعني. فبس ده كان ديس الرقص على القبور. هل ابيو هيرد؟ توقعي الشخصي اطلاقا، يعني هو ممكن ينكش مثلا في كام تراك جايين، صعب قوي ان ابي يوسف ينزل ديس، مع اني اتمنى والله. بس ده كان فيديو النهارده، متنساش تعمل لايك وسبسكرايب على القناه، على انستجرام، اشوف فيديو جديد، سلام.